أحبك ربي فأنت سبقت وأحببتني من قبل أعرفك أنت اخترتني فريت وبالصليب فديتني وبثمر روحك أنت ابتلتني القدوس في ينيرني يا مرشدي كل الكرامة والعبادة لي بسيدي فبالخشوع والسجود أنحني عظمي فمد يديك وقدسني يا رب يا صخرتي نعمتي وثقتي في اسمك تترجى وجهك ففي الأنغام والألحان قلبي يحمد وبالتسبيح والتهليل قلبي يشكر مثلك ربي فإنك مصدر قوتي أتوق أعرفك أكثر يا سيدي أحببتني جدا وقدت أنت رحلتي أشكرك ربي وأعلن أنك هدفي فبررت أنت بي ورأيتني ملجئي طيبتني بروحك وشفيت وجعي كسوتني بثيابك وحملت لعنتي كللتني بجمالك ربي وصخرتي فها أنا أتقدم لعرشي نعمتي وثقتي باسمك تترجى وجهك فبالأنغام والألحان قلبي يحمد وبالتسبيح والتهليل قلبي يشكر صفيتني لنفسك وصرت بلسمي غسلتني بدمك ربي نظفتني شخصك القدوس نور يطفئ حيرتي أنت هو الأمس واليوم والآبد ارجع إلي لأني مريضة يا فارسي بحبك النهري يا ابن الله مخلصي ما أعمق خطاتك لحياتي يا مالكي اجذبني وراك لنجري وننقذ منحني أنا محتاج لمسة روحك تغيرني وأنا محتاج يسوع دمك يطهرني أنا محتاج لمسة روحك تغيرني وأنا محتاج
يسوع دمك يطهرني، وانا لما هاجي واشوفك واشوف اسمي على كفوفك بتفك الاسر وحقك بيحررني، وانا لما هاجي واشوفك واشوف اسمي على كفوفك فك الاسر وحقك بحررني. كنت ضعيف قويني، ان كنت حزين عزيني، ان كنت خاطب برقني مش فيني. المسني بسلطانة، كلمة من فم جلالك بتحييني، لمسة من حبي توبك بتشفيني، كلمة من فم جلالك بتحييني. أنا لما هاجي واشوفك واشوف اسمي على كفوفك بتفك الأسر وحقك بيحررني يا الله. كنت ضعيف قويني، إن كنت حزين عزيني، إن كنت خاطب رقني وش فيني. سلطانة وريني مجد جلالك، ورويني وعدك يقول لي أرشدك الطريق عيني علي، وعدك يقول لي أرشدك الطريق عيني علي. والآن كنت وجدت نعمة في عينيك ارشدني الطريق. وجي يسير فأريحك، وأجيز جودي قدامك. جي يسير مجدك وغايتي، صوتك هو حاجتي، مجدك وغايتي. فامتلأ قلبي ونفسي وفكري بروحك لأعيش دوما. Thank you.
أنا بجملتي يا ملجئي وراحتي. أعطيك أمل الكبار، أعطيك ليلي والنهار، أعطيك قلبي خالصا، أعطيك أمل الكبار، أعطيك قلبي خالصا. قديس سيدي يا فرحتي يا بسمتي، أقدم تسبيحتي وكل طير في السماء وكل عشب قد نما في أغصاني، وكل طير في السماء وكل عشب قد نما محبتي وثيقتي يا ضامنا سلامتي. وفي طريق قربتي عيناك، عيناك تحمي خطوتي. بجملتي يا ملجئي وراحتي، أعطيك أمل الكبار، أعطيك ليلي والنهار، أعطيك قلبي خالصا، thank you.
أسير من شعبك من دعي عليهم باسمك. عجبا هل دعوتني أنا لأكون ملكا لك؟ هل لي غريب لظل أثيم أن ينتمي للملك؟ عرفتني كما أنك رحيم غرستني في كرمتي. مبارك اسم الرب، مبارك اسم الرب، وانتصرت
مشيرا إلى قديرا. يا أبا أبغي يا عيسى سلام يا يسوع. يا حبيبي حبك فهو نوري، فهو نوري، بل شفاء ودواء لي جروح بجروحي وسروري. يا عجيبا مشيرا إلى قديرا. يا أبا أبديا يا عيسى يا يسوع الحي، أنت الذي أحببتنا وبدمك اشتريتنا. يا يسوع الحي، أنت الذي فديتنا وبروحك ملأتنا وغسلتنا بدمك من خطايانا وجعلتنا ملوكا لأبينا وطهرتنا بروحك من كل ماضينا وجعلت كهنة لأبينا. شكرا يا يسوع، أنت شقيت الحجاب، مستحق أنت أن تفتح الكتاب. انتصرت يا يسوع، أنت الأسد من صف يهوذا. شكرا يا يسوع، أنت شقيت الحجاب، أنت أن تفتح الكتاب. انتصرت من صف يهوذا. لأني مددت أن تعرفوا الصراع الذي في من أجلكم ومن أجل الذين في لاودكية ولكل من لم يرى وجهي في الجسد، حتى تعزق قلوبهم مخاطة مع بعضها في المحبة، ولكل غنى ملء يقين الفهم إلى الاعتراف بسر الله والآب والمسيح، الذي قد أخفيت كل كنوز الحكمة والمعرفة. وأقول هذا حتى لا يخدعكم أي رجل بكلمات مغرية، لأني وإن كنت غائبا في الجسد فمع ذلك أنا حاضر معكم في الروح، فرحا وناظرا ترتيبكم وثبات إيمانكم في المسيح. فكما أنكم قد قبلتم المسيح يسوع الرب، هكذا أيضا اسلكوا فيه، متأصلين وبنيين فيه ومتأسسين في الإيمان كما تعلمتم، فائضين في الإيمان مع الشكر. احذروا من أن يسبيكم أي رجل بالفلسفة والخداع الفاني حسب تعليم الناس، حسب أركان هذا العالم وليس حسب المسيح، لأنه فيه يسكن كل الملء الإلهي جسديا، وأنتم فيه كاملون، الذي هو رأس كل رئاسة وقوة، الذي فيه أنتم أيضا قد ختنتم بالختان غير مصنوع بأيد في نزع لحم خطايا الجسد بختان المسيح، مدفونين معه بالغطس الذي فيه أيضا أنتم خنتم معه بإيمان عملية الله
الذي أقامه من الأموات. وأنتم إذ كنتم ميتين في خطاياكم وعدم ختان أجسادكم، قد أحياكم جميعا معه غافرا لكم كل الخطايا. ما حين الفرائض المكتوبة باليد التي كانت علينا والتي كانت أيضا ضدنا، وأخذها من الوسط مسمرا إياها على صليبه، وآسرا رئاسات والقوات فضحهم علنا منتصرا عليهم فيه، أي في الصليب. لا تدعوا إذن أي رجل يحكم عليكم في مسألة أكل أو شرب أو مراعاة عيد أو قمر جديد أو أيام السبت، التي هي ظل الأشياء الآتية، ولكن الجسد هو للمسيح. لا تدعوا أي رجل يسلب منكم جاجتكم في تواضع طوعي وعبادة ملائكة، متدخلا في تلك الأشياء لم يراها، منتفخا باطلا بفكره الجسدي، وغير متمسك بالرأس الذي منه ينمو كل الجسد بمفاصل وأربطة بنمو من الله متساندا ومتآزرا. لذلك إن كنتم قد متتم مع المسيح عن أركان العالم، فلماذا وكأنكم تعيشون في العالم ما زلتم خاضعين للفرائض؟ لا تلمس، لا تذق، لا تمسك. هذه كلها ستوف تفنى بالاستهلاك حسب وصايا وتعاليم الناس. تلك الأشياء لها بالحق مظهر الحكمة في إخضاع الإرادة والتواضع وإهمال الجسد، وليس في أي كرامة من أجل إشباع الذات. يسوع، يا سيدي مبارك واسمك، نشكرك يا يسوع هذا اليوم على الفرح اللي تعطينه أنت. نعم، فرح رب هو قوتنا. أشكرك رب على قوة دمك الغالي والثمين. صالح أنت يا يسوع، رحمتك الأبد دلو. مبارك واسمك يا سيدي. يا رب صلي صلاة خاصة رب لأخونا ماجد، واخذ يا رب فاطمة وتقويم يا رب، تبنيهم بروحك تقدسهم بحقك يا رب. تبنيهم يا سيدي من معرفة مشيئتك. نعم، تحفظهم بلا لوم روحا ونفسا وجسدا. نعم، ليت إله الرجاء يملأكم بكل فرح وسلام في إيمانه، في إيمانكم، لكي تفيضوا من الرجاء بقوة الروح القدس. نعم، ليت إله السلام يملأكم بكل سلام في كل مكان وبكل طريقة. صلاتي لكم أنه محبتكم تزداد أكثر وأكثر في تمام المعرفة والإدراك، حتى تستحسن الأمور ممتازة وتكونوا طاهرين وخالين من العثرات إلى يوم المسيح، ممتلئين من ثمار البر الآتي بالمسيح يسوع لمجد الله وحمده. مبارك واسمك يا رب. نعم يا ربي، مجدك ونعظم اسمك يا يسوع. أشكرك على روحك، على روحك القدوس يا رب. مبارك واسمك يا سيدي. أشكرك على روح الله أنت حاضر ونصر. أشكرك على الحكمة تطنيها اللي ما حيقدر أي إنسان يقاومها. مبارك واسمك يا يسوع، فخورين بيك، فرحان بيك. أشكرك يا أبوي الحبيب أن أنت حي. أشكرك يا يسوع أنت أيضا حي، وأنت قلت لي أني أنا حي، أنتم يا نصف تحيون إن ثبتتم فيي وثبت كلامي فيكم، فاطلبوا ما تريدون فيكم لكم. آمين. فكروا بصوت خاص. نعم يا رب، يا إلهنا الرائع، يا إلهنا العظيم يا رب. أشكرك يا رب على جودك وإحسانك يا رب. أشكرك يا رب لأنك أنت إلهنا، أنت أبونا يا رب. أنت أبونا وإن لم يعرفنا إبراهيم يا رب. أنت أبونا يا رب وإن لم يعترف بنا إسرائيل يا رب. أنت أبونا يا رب، غصب عن العالم كله يا رب أنت اخترتنا يا رب. حتى يا رب لو أهلنا يا رب الجسديين استهزأوا بهذا الموضوع وما عاشقون يا رب، ضحكوا علينا، ولو العالم كله ضحك علينا يا رب، تبقى أنت أبونا اللي عاملنا كرامة، أنت أبونا اللي بتحبنا يا رب. أشكرك يا رب لأنك أنت عطيتنا هالكرامة، لأنك أنت يا رب اخترتنا نحن يلي ما كان لنا قيمة بهذا العالم يا رب، وعطيتنا هالقيمة الكبيرة يا رب. يا رب صلي يا رب انك انت يا رب تغمرنا بروحك يا رب، تفيض فينا بروحك يا رب، تعطينا قوتك يا رب. يا رب هالعالم اللي احنا عايشين فيه مليان شر يا رب، مليان ظلام يا رب، احنا محتاجينك يا رب، محتاجينك يا رب، محتاجين روحك فينا يا رب. يا رب محتاجينك انت تفتح عيوننا يا رب، تفتح عيوننا لحتى يا رب نفهم الاشياء اللي عم تصير حوالينا يا رب، نفهم يا رب الحرب الروحية الرهيبة اللي نحن عايشين فيها يا رب، نفهم يا
يا رب انه روح العالم عم يحاول دائما يا رب يغلبنا وعم يحاول دائما ينتصر علينا، بس نفهم انه انت يا رب قلت لنا انك انت غلبت العالم يا رب. هللويا. نحن واثقين فيك يا رب، واثقين فيك يا رب، بس اعطينا القوه انت يا رب حتى نبقى نتذكر وعودك يا رب. يا رب نحن محتاجين قوتك، محتاجين نبقى نتذكر يا رب. يا رب كلامك هو للشفاء يا رب، كلامك يا رب بس الواحد يتذكر وبيقوى وبيكبر يا رب. يا رب صلي انت تعطينا القوة نبقى نتذكر، اعطينا القوة نتمسك فيك يا رب، محتاجينك يا رب. يا رب محتاجين هاي القوة منك، محتاجين روحك، محتاجين نارك يشعل فينا من جديد يا رب. يا رب كنيستك بتنادي لك يا رب، بتقول لك يا رب، بتقول لك يا رب تعال يا رب، تعال يا رب لهالعالم، محتاجينك يا رب. تجي يا رب وتغير هالعالم، تغير هالظلم يا رب، محتاجينك، محتاجين نورك يا رب. مجدك يا رب يشرق من جديد على الأرض يا رب، محتاجينك يا رب. يا رب قلب صلي لأخواتي كلهم يا رب، حطهم كلهم بين إيديك يا رب. صلي لأخي ماجد وأختي فاطمة ولولادهم يا رب، حط هالعيلة بين إيديك يا رب. صلي أنت يا رب برعايتك تحفظهم يا رب. يا رب أنت عيونك، عيونك يا رب ما تغيب عنهم يا رب، أنت عيونك على طول شايفتهم، أنت على طول بترعاهم يا رب. أنا واثقة من الشيء يا رب. يا رب أعطيهم قوة الإيمان يا رب، أعطيهم الصبر، أعطيهم يا رب سلام بقلوبهم يغمرهم يا رب، أعطيهم يثقوا فيك أكثر وأكثر وينتظروا وعودك يا رب، أعطيهم حكمتك يا رب، أعطيهم يا رب يمتلئوا منك ومن روحك ومن سلامك يا رب. يا رب صلي على حماية عليهم يا رب، حماية على بيتهم، حماية على أولادهم يا رب. يا رب أنت تحميهم من السهام الشرير يا رب، أنت يا رب كل السهام كل اشتعاد يا رب عليهم، أنت يا رب بتخرس كل لسان بيشتكي عليهم. هللويا. يا رب يا رب أنت تعطيهم أعداءهم يسالموهم يا رب، أنت تعطيهم يا رب نعمة بعيون كل الناس حواليهم يا رب، حتى ما يبقى حدا يعاديهم يا رب، حتى يا رب حتى أعداءهم يصيروا مسالمين لهم يا رب، حتى يبقى هيك سلام بقلوبهم وفرح فيك أنت يا رب. صلي يا رب أنك أنت بروحك تبقى ساكن بوسطهم يا رب، أنت يا رب تكشف قلوبهم، تختبرهم يا رب، إذا في أي شيء بحياتهم ما بيرضيك أنت يا رب تظهره يا رب، يا رب إذا في جروح جوا قلوبهم أنت يا رب تظهره وتشفيه يا رب باسم يسوع. أنا بصلي أنك أنت تقدسهم للتمام باسم يسوع. يا رب قلبي صلي لأختي عبير يا رب أنك أنت تحمي قلبها، تقويها يا رب، تملاها ببركتك وسلامك يا رب. يا رب هي كمان محتاجتك، محتاجة قوتك، محتاجة حكمتك يا رب، محتاجة سلامك بقلبها يا رب، حطها بين إيديك يا رب، وصلي أنك أنت تحفظها وتحفظ قلبها يا رب. بصلي يا رب لكنيستنا لكل حدا فيها يا رب، أنك أنت تحفظ الكل يا رب، تحفظ الكل يا رب. يا رب بعلن دمك علينا كلياتنا يا رب، علي وعلى أخواتي كلهم يا رب، بعلن دمك علينا، حياتنا، على عقولنا، على أفكارنا يا رب، بعلن يا رب دمك ضد كل تشويش عم يصير على عقلنا يا رب. صلي يا رب أنك أنت تحمينا وتقوينا يا رب، تحفظنا معك باسم يسوع. صلي. أما الذين صاروا خاصة المسيح فقد صاروا من جسد مع الله وانشغلت. نعم، أما الذين صاروا خاصة المسيح فقد صلب الجسد مع الأهواء والشهوات. إن كنا نحيا بالروح فلنسلك أيضا في الروح. فحاجة لي أن أفتخر إلا بصليب ربنا يسوع المسيح الذي به أصبح العالم لي مصلوبا وأنا أصبحت للعالم مصلوبا. سقطت باب العظمى وصارت وكرا للشياطين وموار كل روح نجس وطائر، وأنه طائر نجس. نعم، دخان حريقها إذا صاعد إلى أبد الأبدين. هام ملوك هذه العالم أصبحت ملكوت ربنا ومسيحي. نعم، أملاك هذا العالم قد أصبحت ملكوت ربنا ومسيحي باسم يسوع. مبارك اسمك يا سيدي، قدوس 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 أنت يا الله. دم يسوع غالي والثمين، دم بيشبع في الملايين، دم بيشفى جروح وأنا، دم بتشهد عنه سنين، دم يسوع غالي وثمين، بالملايين، دم بيشفى جروح وأنا، دم بتشهد عنه سنين، دم بتعلن انتصارات وبيسحق
الحق راس الحياة، دمي بيعلم انتصارات الحياة، ربي بتعلى للهتافات وأغاني مصنوع جود ألات، دمي يسوع تالي والدمي دمي بيشفع الملايين. حياتنا صارت ليه نرفع اسمك ونعلي، كل حياتنا صارت ليه
حتى لو ما
اشوفك ولك اللي ممكن ويسمعك. انا مدين لك ربي بعمري يلي فديتني بسفكي دماء. ونشوف حقك وبلدنا بتبركك والسلام بيكون ويملى أراضينا. ونشوف حقك وبلدنا بتبركك والزمن بيكون ويملى أراضينا. تعال بتروح من أراضينا بس يا عطشان الروح يا إلهنا اروينا. تعال يا ربي بروح المس أراضينا يا عطشان الروح نفسي نروينا. ويشوف حقك وبلدنا بتبركك والسلام بيدوب ويملى أراضينا. ونشوف حقك ويملى أراضينا منهوك بدت وعودك محمية بتبركة. بتبركة ما ذبحنا هتعليك وبلدنا تكون نور ليك. أفرح تمرنا وبهجة بلدنا يسوع غير شكل ونينا حياتنا نكون منجيل تشهد الحق مالينا بركة جواجي. غير شكل ونينا اسم يسوع نفوسنا يا يسوع. ونشوف حقك ونفوسنا بتبركك وسلام بيدو ويملى أراضينا. ولا ينام سيدي
أعطى لنا سلامه وخالقي لم ينسني وفي كل الظروف هي فيه سلام سلامه عجيب يبقى على سلام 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 عندي سلام في المسيح في قلبي لي سلام في رحبي سلام السلام معه شخص الحبيب في ضيقي لي سلام وفي رحبي سلام سلام أن سيدي قريب ها كانت تجربتي لا تحيد عيني عن يسوع يثبت قلبي بلم يوم تحيط بذراع قديري والنصير يبعد كل شر في دم كثير وفي فكري سلام السلام نبعه شخص الحبيب وإن أحاط بالغيوم تركني منغذي إليه آتي الهموم وهو يسد حاجتي أنام في أمان أدخل في حنان وعلي تسبيحاتي عندي سلام في المسيح في قلبي لي سلام
اطمن روح لطبيب الروح، ده الباب مفتوح، بابه مش مسدود، واللي ابتدي ولما تجيب الشوك حيشيل وحيبقى ربنا موجود. ما تعالش الهم وما تخافش، ربنا موجود، إلهك حي ما بينمشي وملوش حدود. ما تعالش حي ما بينمشي وملوش حدود. يا سلام يا هنا طول ما هو وياك عايش جواك وعليك بيسود، لو كان مسؤول عنك على همي وما أخافشي، ربنا موجود، يا إلهك حي ما بينمشي وملوش حدود. ما تعالش وملوش حدود، لو ماسك فيه ومسلم ليه عمرك وعليه على طول مسنود، شرك يمحيه عمرك يبنيه، حالا تلاقيه ما بقاش مهدود. لو ماسك فيه ومسلم ليه عمرك وعليه على طول مسنون، شرك يمحيه عمرك يبنيه، حالا تلاقيه ما بقاش مهدود. ربنا موجود ما تعالش، مات لأجلنا فغسلنا بدمه من خطايانا وجعل منا ملوكا وكهنة. هكذا أعطيتكم سلطانا لدوس الحياة والأقارب وكل اللي يقوى العدو، ولن يؤذيكم أي شيء. في العالم سوف تقاسون الضيق، لكن افرحوا لأني قد انتصرت على العالم، لأني قد انتصرت على العالم، لأني قد انتصرت على العالم. يسوع أنت انتصرت على العالم، يسوع أنت انتصرت على العالم، لأنك ذبحت واشتريتنا لله بدمك من كل شعب وأمة ولسان، وجعلتنا ملوكا وكهنة، وسوف نملك على الأرض. مبارك هو اسمك يا يسوع. آمين.